طلعيش بنتك غير باللبس المحترم، تحافظ عليك وعلى راس ابوها ما تجيبهاش في الطين. حبايبي يا شباب، انا طالعه انصحكم كلمتين وردوا عليا في الكومنتات. عاوزين اللعب بشعور البنات غلط. عاوزين اي شاب نفسه ياخد وحده يتقي الله، يعتبرها اخته، يعتبرها امه، يعتبرها بكره. يا ما ربنا يديك بنت يتعامل فيهم صح يا ماما، زي ما هيعمل في بنات الناس، زي ما هيعمل في بنات الناس. بقى في امك، في بنتك. عاوز تتجوزها خش على بيت ابوه، خش على بيت ابوها. مش تعالي لي في المطرح لفلاني تضحك بشعورها وتاخدها وتقولها هنتجوز، وهنتجوز النهارده، وهنتجوز بكره، وانت هتلعب بشعورها. اتقي الله يا نور عيني في جسدك، اتقي الله في نور عينك اللي هترجب بيه، اتقي الله في اخواتك، واتقي الله في امك. واقول برضه البناتي اتقوا الله في جسمكم، واتقوا الله في عرضكم، واتقوا الله في اهاليكم. لان يعني احنا اليومين دول بنشوف يعني حاجات غريبه بقى. انا جايانا رساله واعره، اتقوا الله في العيله اللي هتشيل الحاجه اللي ما اقولش عليها هتشيليه، مش اللي يقول لك تعالى انا اكتب عليك عرفي ويضحك عليك. انت برضو مش هبله يعني، مش اي حد يقول لك كلمتين تروح. والشاب يتقي الله. احنا دلوقتي جايه الكليات وجايه المدارس وجايه الدنيا كلها، عاوزين يا اولاد نتقوا الله في بعضينا، عاوزين نتقوا الله. اي شاب يعتبر اللي ماشي معاها يعتبرها زي اخته. المدارس دي يا ماما بتحصل بلاوي، هتحصل بلاوي، ده هتحصل بلاوي. في اصلا نص البنات اصلا ما بتروحش المدرسه، بتقول اهلها ان هي رايحه المدرسه، رايحه المدرسه او رايحه الدرس، والعمده يبقى مستنيها في المطرح الفلاني، وده مستنيها في المطرح الفلاني، وبيبقى هو مش فيش جواز، هو بيضحك عليك. انت يا نور عيني هتقرا في مدرسه، هتاخد مصروفك من والديه، هتتجوز ازاي؟ انت فكري راح تتجوز دلوقتي يا نور عيني؟ برضو يعني نفهمها بالعقل. انت شايفه واحد ماشي معاكي في الشارع، مش هياخد، موريك الدنيا كلها، مش هياخد. وبعد كده هيقول عليكي مراته ازاي؟ هيقول لك تعالي روحي معايا عند امي، شوف ام الشوفي، وتروحي ما تلاقيش امه. هيأمن عليكي مع عياله ازاي؟ اتقي الله يا ولدي في جسدك، واتقوا الله في لبس الاحترام. يقول لك يا ماما دي مشيت معايا، تربي عيال ازاي؟ تربي عيال ازاي؟ والتحشم. انت يا امي اللي في البيت ما تطلعيش بنتك غير باللبس المحترم. صح. لبس بنتك لبس محترم، قوم تحافظ عليك وعلى راس ابوها ما تجيبهاش في الطين. صح. اتقوا الله في البلاد اللي احنا عايشين فيه. اتقي يا شاب يا اللي هتجر اعتبري معاك اخت. حبايبي عاوزين خافوا من الدنيا، خايفينش من الدنيا، خافوا من الاخر، خافوا من الاخر. انتوا رايحين تتدسوا في مطرح من الناس، ما شايفينش ليكم رب فوق، شايفكم مش هيستر الستر عليكم مره، مش هيستر عليكم التاني. انا انصح الام قبل البت، وانصح الام ام الواد تقول له قبل لا تطلع اتقي الله في اخواتك، اتقي الله في امك، اتقي الله بكره وبعده هيبقى معاك مره. شوف الزمن هيحصل فيه ايه. يا حبايبي عاوزين نتقوا الله في بعضينا، ونتقوا الله في جسمنا، ونتقوا الله في شرفنا، ونتقوا الله في جسمنا، ونتقوا الله في ربنا اللي خلقنا. يا ولاد حبايبي، وعاوزه كل الشباب يرد عليا في الكومنتات، وكل البنات ترد عليا في الكومنتات، وكل ام محافظه على بيتها ومحافظه على ولادها ترد عليا في الكومنت. حبايب ماما سناء يا مسكرين.